السلام عليكم. يلا بينا نشوف هنشتغل على الموديل بتاعنا ازاي. اول حاجة هنا لازم ارسم باترون اساسي الاول بتاعي، وبعد كده ادخل عليه التعديلات المطلوبة لعمل الموديل. تمام. اول حاجة هنا هاجي اعملها هدخل البنس بتاعتي في منطقة الوسط. هدخل بنسة الوسط اللي هي اساسا بتبقى في نص خط الوسط بالظبط. يعني لو دي منطقة الوسط هنا، فمنطقة البنسة هتبقى في نص الوسط بالظبط اهو. هعمل كده، هنصف المسافة بتاعتي واحط نقطة هنا عند النص بالظبط كده. النقطة دي هرتفع منها لفوق بخط عمودي لحد يوصل لحد دوران الأرض الصدر، وهنزل منها بخط برضو عمودي يلتقي مع خط الأرداف، يعني بالشكل ده. خط عمودي من الأرداف مار بمنطقة نص الوسط واصل معايا لحد منطقة الصدر اللي هو ده. هيعمل معايا الخط ده، هاجي يمين الخط ده وهاخد 1.5 سنتي يمين النقطة بتاعة البنسة، و1.5 سنتي شمال البنسة بتاعتي، علشان يبقى عندي توتال البنسة اللي هو العرض بتاعها 3 سنتي. هرتفع من هنا من خط الأرداف 4 سنتي، 1 2 3 4، وهحط نقطة هنا. وهنزل من خط الصدر 4 سنتي، 1 2 3 4، وأحط نقطة هنا عشان يبقى عندي نقاط البنسة اتكونت. وهبدأ أوصل شكل البنسة بتاعتي بالشكل ده. يبقى أنا كده عملت معايا أضلاع البنسة، بنسة الوسط اللي هي عرضها 3 سنتي، وطولها من خط تحت خط الصدر ب4 سنتي، وفوق خط الأرداف ب4 سنتي برضو، علشان يبقى ده شكل البنسة عندي. يبقى ده أول تعديل هدخله. طيب ايه التعديل التاني؟ بنسة الصدر. يبقى دي منطقة بنسة الوسط، إنما في منطقة تانية اللي هي بنسة الصدر. هاجي هنا من النقطة دي، من الخط بتاعي، من عند النقطة اللي هي خط العمودي بتاع البنسة الوسط وخط الصدر اللي هي النقطة دي، هرتفع منها بخط يوصل عندي لنقطة الرقبة اللي هو ده. نقطة الرقبة اللي هي دي، همشي كده بخط من النقطة دي للنقطة بتاعة الرقبة بالشكل ده. ومن الخط ده هبدأ أبعد عنه بمقدار البنسة بتاعتي بتاعة الصدر. طيب القانون عندك بيقولك ايه؟ بيقولك هاتي دوران الصدر كامل، وليكن دوران الصدر 100 سنتي، اقسميها على 20. طيب يبقى 100 على 20، هي 100 لو على 10 هيبقى 10، يبقى 5 سنتي. يبقى أنا عندي مسافة البنسة هنا وسعها أو عرضها اللي هو زي ده كده، عندي 5 سنتي. طيب هاخد كده 5 سنتي، أبعد 5 سنتي وأحط نقطتي، وأرتفع بيها عن خط يعني هبعد بيها من نقطة الرقبة 5 سنتي، وعرفت جبتها منين. وهرتفع بيها من خط الميل الكتف ب1 سنتي فقط، علشان النقطة يبقى مكانها هنا فوق خط الكتف ب1 سنتي، وتبعد عن نقطة الرقبة ب5 سنتي اللي هم جبت دوران الصدر قسمته على 20. طيب اتكونت عندي النقطة دي. هبدأ من نقطة البنسة، من نقطة راس البنسة بتاعة الصدر، هوصلها بنقطة البنسة بتاعتي التانية، عشان يبقى كونت الضلع التاني. يبقى ده اول ضلع كونته، وده تاني ضلع. طيب المسافة اللي هنا دي لازم اعوض مكانها، لازم يبقى هنا المسافة دي اللي هي هتتاخد مكان البنسة، عشان ما تصغرليش الموديل لازم اعوض مكانها. يعني ايه اعوض مكانها؟ يعني امدد خط الكتف ده اللي نقص عندي 5 سنتي، همدده لبره كمان 5 سنتي، بس مش من ده، مش من الاساسي بتاعي، لا من الجديد اللي هي النقطة المرتفعة ب1 سنتي، همددها لبره 5، همددها لبره من هنا 5 سنتي. وبعد كده هحط النقطة بتاعتي. يبقى كده الضلع بتاعي كأني ما خدت خط الكتف، كأني ما خدتش منه حاجة، اللي انا نقصته هنا ضفته هنا. طيب هاجي اعمل ايه؟ هوصل نقطة الكتف الجديدة بنقطة الباط عندي، بس هشوف هنا انا خدت كام سنتي.
طلعوا معايا 2 هعوض بيهم ب2 سنتي، يعني اللي انا نقصته من هنا هعوضه الناحية التانية، وهحط ال2 سنتي بتوعي علشان يبقى الجسم عندي منقصش اي حاجة، انا بس مجرد ان انا بعمل بنس وبروز للصدر. تمام، انا كده الشكل اللي انا عملته هنا انا بعوض بيه بره، وبعد كده هبدأ اوصل او احرد تاني او ارسم المنحنى او الكيرف بتاعي بتاع بنسة بتاع الباط، اكمل الكيرف بتاعي. تمام. طيب هنا كمان انا عوضت عن بنسة الصدر انما ما عوضتش عن بنسة الوسط. المسافة اللي انا خدتها هنا لو منطقة الوسط مثلا المفروض عندي 80، لو 80 باخد ربع دوران الوسط وبحط نقطة عشان يبقى مثلا 20. طيب انت جيتي هنا خدتي بنسة، يعني البنسة دي هتتاخد في الخياطة. طيب ازاي كده؟ انت هتضيقي الوسط اكتر، لان احنا هنا واخدين النقطة دي على قد دوران الوسط بالظبط. ازاي تاخدي 3 سنتي؟ المفروض ان انا هنا باجي وبعوض مكانهم، يعني ال3 سنتي اللي انا خدتهم هنا المفروض ان انا بعوض مكانهم بره، باجي عند النقطة دي وبعوض مكانهم هنا كده بالشكل ده، بضيف نقطة بعد 3 سنتي علشان انا خدت من هنا 3 سنتي، وببدأ اوصل عندي منطقة الصدر بالوسط، والوسط بالارداف علشان يبقى عندي الشكل ده اللي هو كده منطقة الوسط وسعت، فعوضت ببنسة هي اللي هتتاخد فهترجع لي منطقة الوسط مكانها. وهنا نفس الموضوع اللي انا خدته من هنا عوضت بيه هنا، فلما اجي اخد البنسة بتاعتي دي وافرغها يبقى انا كده كأني ما خدتش حاجة، والمساحة بتاعتي زي ما هي. طيب ده بنسة الصدر وبنسة الوسط اللي احنا عارفينه. طيب في حاجة عندي بتقولي عايزة احدد منطقة الصدر اللي هي فين بالظبط علشان اعرف اعمل القصة بتاعتي، الرسمة بتاعتي. طيب اعملها منين؟ يقولك تعالي عند نقطة الصدر دي وخدي دوران الصدر اللي هو ده، اللي هو مثلا 100، اقسميه على 10. طيب يعني كام سنتي؟ يعني 10 سنتي. هتيجي من النقطة دي وترسمي الدايرة قطرها 10 سنتي كده، قطر الدايرة، يعني النقطة بتبعد عن نقطة بنسة الصدر ب10 سنتي، وهضيف ال10 سنتي بتوعي. طبعا لازم تبقي بتلفي بالمزورة بتاعتك، ما ينفعش تبقي ماشياها عشوائي. بس انا مثلا عشان مش شغالة على حاجة يعني عشان بعلمكم فبختصر النقط دي. 9 المفروض ان هي عندي 10 سنتي، فباخد 10 سنتي بالظبط بالشكل ده، علشان لازم تقيسي كده بالشكل ده بالظبط علشان الدوران او الدايرة بتاعتك يبقى مكانها مظبوط وما تبقاش فيه حاجة او الدايرة بتاعتك ما تبقاش مظبوطة. تمام. هنيجي هنا انا برسم الدايرة بتاعتي اللي هي قطرها 10 10 10، والمفروض انك تمشيها بمزورة وما تكنسليش النقطة دي علشان ما تبوظيش المكان بتاعك. هنا رسمت الدايرة بتاعتي اللي هي بقت بالشكل ده. بتقول لي الدايرة دي ان ده منطقة الصدر، الدايرة دي هي الصدر بتاعك، هو ده الصدر. فلازم تعملي الموديل بتاعك ان هو ما يكونش خارج عن منطقة، يعني على حسب، لو الموديل بتاعك جاي من تحت الصدر على طول لازم تبقي عارفة ان هي الدايرة دي بتاعتك اللي بتحدد لك مكان الصدر. ندخل بقى على الموديل بتاعنا اللي احنا عايزينه النهاردة. التفاصيل بتاعتنا دي لازم طبعا تبقي عارفاها بكل قوانينها عشان تعرفي تطبقي صح. طيب اول حاجة عندي جيت هنا لقيت ان حردة الرقبة او فتحة الرقبة عندي مفتوحة لدرجة ان هي واصلة لحد منطقة الصدر، لحد خط الصدر. فهاجي بالمسطرة بتاعتي واروح عاملة كده موصلة من نقطة الصدر عندي، من نقطة الصدر هوصلها من نقطة الرقبة الأمامية هوصلها بنقطة الصدر بالشكل ده كده عشان يبقى فتحة الرقبة عندي هي دي. طيب ايه التعديل التاني اللي عندي؟ التعديل التاني بيقولك ان الشكل القصة جاي من منطقة الصدر برضو من هنا
من خط الصدر ده، جاي من النقطة دي وماشي كده مع شكل الصدر بالظبط. يعني الدايرة دي ما تطلعيش عنها ولا تنزلي عنها، هي جاية معاها بالظبط. طيب ورايحة لفين؟ رايحة لبرضو هنا النقطة دي كده اللي هي من هنا، يعني هي جاية عاملة كده كده، عاملة كده، اللي هو ماشية على دوران الصدر اللي احنا الدايرة بتاعتنا اللي احنا اخدناها بالشكل ده، ونازلة كده. طبعا انا الصورة مش قدامي دلوقتي، يعني ممكن المسافة دي تبقى اقل شوية، يعني مثلا تبقى جاية كده، بس اللي انا فاكراه من الموديل والصورة ان هي جاية من عند الصدر، مش نازلة بمنحنى قوي، يعني يا دوبك. تمام. وبعد كده ايه؟ بعد كده واخدين منطقة هوصلها طبعا بالوصل الجديد اللي هو ده، اللي هو ده الصح دلوقتي، اللي هو كده. مش عايزه الخبطكم بكتر الخطوط، بس للاسف هو فيها خطوط، يعني هي فيها خطوط، وانا لازم اعلمكم. يعني لو في مرحله انا بكنسلها عشان انا عارفاها، مش لازم اكنسلها معاكم، لان انتوا لسه بتتعلموا. طيب دي حاجه. الحاجه التانية اهو كده، انا حددت الشكل بتاعي اللي هو ده، من هنا جاي اهو كده، ومن هنا مار بنقطة بدايرة بتاعتي لحد خط الوسط، مش جاي بكيرف كبير، لا يا دوبك نزل من عند الدايرة ب2-3 سنتي. طيب وبعد كده تقريبا منطقة الوسط، هو انا مش بقول تقريبا عشان انا مش عارفة، انا بقول تقريبا لان الموديل تاه مني. فجاية عند منطقة الوسط ومرتفعة من هنا 3 سنتي فقط، وعاملة كده حاطين النقطة بتاعتنا، ارتفعنا من هنا 3 سنتي، وبدأنا نوصل المسافة بتاعتي بالشكل الكيرفي ده. طيب لو هي اساسا مش ما فيهاش الكيرف اللي هنا، يبقى خلاص هنقص منطقة الوسط اللي هنا دي كده بس. طيب وبعدين هاجي هقص ازاي بقى؟ اول حاجة عندي هقص منطقة الوسط دي بالمنطقة الجديدة بالخط الجديد اللي هو احنا مزودينه عشان عندي فيه بنسة. خليني افصل كل ده عشان تمام. هاجي هنا، ده الشكل بتاعي. اول حاجة عندي هفرغ البنس بتاعتي، هفرغها يعني بقصها بشيلها. طب ليه؟ علشان يحصل معايا اللي هيحصل دلوقتي، اللي هو البومبي او الارتفاع بتاع الصدر اللي انا هصرفه على شكل كشكشة. انا عملت كده دلوقتي، هاجي ارجع الشكل بتاعي كده بالسولوتيب، هوصل نقطي ببعض كده، وهلزقهم من جديد تاني. انا كده شلت البنس اللي هي اساسا انا معوضة مكانها، فلما اجي ارجع تاني الموديل لاصله، يعني الزقه زي ما انا بلزق كده، هيحصل معايا البومبي ده اللي هو هيرتفع معايا دلوقتي الشكل ده. يبقى هو ده اللي انا كنت عايزه اعمله، ان انا عايزه الشكل ده يقب معايا كده. هلزق بقى تاني البنت بتاعتي بالشكل ده، عايزه الزقها كويس علشان ما تفكش وانا بشتغل معاكم اهو كده. هي دي مهمة البنت، ان هي تعمل لي البومبي اللي انتوا شايفينه دلوقتي، الارتفاع بتاع الصدر. هلزقه كويس، مش عايزة اتجاهل الموضوع اللزق الكويس ده علشان انا لسه هشتغل تاني وهقص،
مش عايزة حاجة تبوظ مني. تمام، انا كده عرفت مهمة البنس ايه. بنسة الوسط اللي هي كان مقدارها 3 سنتي، وبنسة الصدر اللي هي كان مقدارها 5 سنتي. لما فرغتهم حصل معايا الشكل البومبي ده، اللي هو ارتفاع الصدر اللي كل الناس بتحاول تسعى ان هي تعمله صح في الملابس السوري. طيب وبعد كده هاجي ده خط النص اهو، انا مش عايزاه، وهقص معاه كمان شكل الرقبة بتاعتي اللي هي على شكل 7، وهقص خط ميل الكتف اللي هو ده، اللي هو الاسود اللي معوضين فيه بمقدار البنسة، وهقص شكل الباط بتاعي اللي هو ده. تمام. طيب وبعدين بعد ما عملنا كده هنيجي بقى نعمل القصة بتاعتنا، الكشكشة. يعني ده الشكل تمام، السبعة موجودة، قصة السبعة موجودة، الباط، التكسيم الوسط البومبي موجود معايا. طيب وبعدين بيقول لي تعالي من عند خط الصدر بالشكل ده وافصلي هنا منطقة القصة اللي هي دي. طيب وبعدين بيقول لي تعالي افتحي الخط ده اللي هو اهو الخط بتاعي ده، افتحيه تاني وتضيفي توسيع. فالتوسيع ده لما تيجي ترديه هنا تاني، لما تيجي تخيطيه هنا في القصة بتاعتك، طبعا المسافة دي على قد دي، احنا قصين دي من دي صح، لما نفصل دي هيبقى على شكل الحزام او الشكل اللي هو تحت. طيب مش الحزام، القصة اللي من تحت. طيب الكشكشة بتاعتي لما افصل هنا واضيف توسيع هيحصل معايا ان المنطقة دي هتبقى اكبر من دي صح. هنا بقى اول ما تبقى اكبر هعلم الكوبري بتاعي او المسافة الزيادة بقت من فين لفين، واروح جايبة خيط وابرة واروح مكشكشاها واروح ردها هنا تاني، فبالتالي بقت هنا في كشكشة. يبقى البومبي بتاعي ده احنا مصرفينه في كشكشة. طيب هاجي افتح معاكم كده الشكل اهو بتاعي. هفتح البنسة بتاعتي، هسيب طبعا فوق ملي يا دوبك، حاجة بس بسيطة، واروح جاية عاملة كده. طبعا المفروض ان احنا بنلتزم بالنقطة دي، انا كنتلتها ومشيت جنبها بس علشان اللزق بتاعي، بس للأسف لازم تبقى كده، يعني لازم القصة بتاعتي تبقى هنا في المنطقة دي. المهم ان انا فصلت وهعمل كده، هفتح الكرسي بتاعي او البنسة بتاعتي بالشكل ده. هي لسه ماسكة في حاجة فوق، لازم تتفصل عندي لحد يعني اللي هو ما يبقاش فيه غير حاجة بسيطة بس هي اللي ماسكة الاتنين ببعض بالشكل ده. واروح جاية واروح عاملة كده، واروح ضايفة ورق تحته. هجيب ورقة جديدة بالشكل ده واروح حطها هنا. تمام، هفضل افتح فيها لحد بس ما من هنا تبقى هي مرتاحة، مش معوجة او مش مشدودة، وفي نفس الوقت تديني التوسيع المطلوب اللي انا عايزاه. هعمل كده واروح لازقة النقطة دي، وهعمل كده واروح لازقة دي، هعمل كده واروح لازقة المفروض دي. تمام. هبدأ اروح قصة بقى بالشكل ده، واروح جاية من هنا. هو ده اللي انا كنت بقول عليه، ان دلوقتي دي بقت اكبر اهي. لما جينا مفروض ان دي تبقى هنا متصلة معايا من اول النقطة دي، وده كله نروح مكشكشينه بايه، بإبرة وخيط، ونروح مخيطين ده فيه. طيب عملي بقى هلم بس الورق ده عشان اعرف افرد قماش. واروح جايبه
القماش بتاعي وهعمله على متني عشان يطلع لي كل جزء من دول على 2. هحاول اكويه بس الاول علشان يبقى شكله معايا لطيف. واروح عامله كده هحاول اكوي الورق عشان يظبط معايا. مش عارفه ايه موضوع كوي الورق ده، بس ماشي. هاجي من هنا، انا عايزه خط النص بتاع القصه دي يبقى على متني مقفول، وعرفنا قبل كده في فيديوهات تانية يعني ايه متني مقفول ويعني ايه متني مفتوح. متني مقفول يعني القماش متني عندي بالشكل ده مفيش فتحات فيه، ومتني مفتوح يعني القماش معايا بالشكل ده مفتوح على الطبقتين بس على مفتوح. هاجي هنا واروح مدبسه الخط النص ده بتاع القصة، اروح حطاه على متني مقفول وهاخد علامات عليه بالظبط بالشكل ده. ويفضل طبعا ان انت تبقي مدبساها الاول واخده علاماتك صح. تمام اهو. طبعا انا في حاجات كتيره كده بكنسلها وانا بعمل الفيديو علشان بس ما اطولش عليكم، بس المفروض ان انت وانت شغاله لوحدك تبقي شغاله بالراحه بحاجاتك كلها، ادواتك كلها تبقى جنبك، مفيش حاجه تكنسليها، كل الكلام ده. هاخد هنا مساحات الخياطه او مسافات الخياطه لان ده باتروني انا عاملاه على قد مقاسات البنت. لو انا قصيت هنا على الخط اللي هو الاساسي بتاع الباترون وانا رحت جيت مخيطه هنا، فالمقاس بيضيق بيصغر، فهاخد هنا مسافات الخياطه بتاعتي بالشكل ده. وهاجي هنا واروح عامله كده طبعا ببعد 1.5 سنتي، او لو انتي بتخيطي على مسافه 2 سنتي برضو مفيش مشكله. تمام. ادي ده شكل القصه بتاعتي اللي هو هنا خدته وبزيادات الخياطه. وجيت هنا حاضر، وهاجي هنا وهعمل الجزء بتاعي كله على مفتوح يعني بالشكل ده. هدبسه الاول، المفروض ان انا بجيب دبابيس وبدبس الشكل بتاعي. هثبته وهبدأ اعمل ثواني يا على خط الكتف وعلى ميل الباط. طبعا بتبقي مدبساه وبترسمي عليه بالظبط. وهعمل كده، وانا وبعمل كده لازم اراعي ان هنا في نقطة دي زيادة وهنا كمان دي الزيادة اللي هنكشكشها عشان الموديل يرجع معايا زي الاول، كأني اهو بالشكل ده. هاجي هنا وهاخد العلامات بتاعتي صح بشكل لطيف، وهنا ميل او حردة الرقبة، هنا ميل الكتف بتاعي، وهنا شكل الباط عندي، وهنا الكتف ميل الكتف قصدي تجسيم الجنب. وطبعا هاخد الزيادات بتاعتي اللي انا اتفقت ان احنا بناخدها اللي هي بعد 1.5 سنتي او على البعد اللي انتي بتخيطي عليه. بس طبعا تراعي ان اي حاجة هتاخديها زيادة لازم تبقى الشكل الباترون بتاعك بالظبط عشان ما تبقيش بوظتي الدنيا. تمام. ادي الشكل بتاعي. هبدأ بقى اقص كل الكلام الحلو ده اللي احنا من الصبح شغالين فيه، هبدأ اقصه وهوريكم هنعمل ايه. اول حاجة
هبدأ كده اقص المسافة دي وبشكل بالشكل ده بتاعي اهو. كل الموضوع ان انا هقص الزيادة بتاعتي بس اللي هي دي، تمام. وهاجي هنا عايزة قبل ما ابدأ فوق حاضر. هناخد فورت هنا العلامة بتاعتنا وفورت هنا، وهبدأ ألم كل حاجة. الفورت هو القصة دي اللي بتبين لي، هيبدأ الشكل معايا يرجع تاني زي ما كان، لأن هنا هيبقى فيه كشكشة، هكشكشها دلوقتي. وهنا كمان هيبقى فيه كشكشة من العلامة دي، ودي هتبقى هنا برضو فيه كشكشة بالشكل ده، وهنا. وهجيب الجزء ده هيرجع هنا كده، ده هيرجع لده وده هيرجع لده مع الكشكشة بتاعتنا اللي موجودة هنا ومع شكل القصة بتاعتنا. هرفعه شوية لفوق بس عشان تشوفوه. يا رب يكون عرفت اوصل لكم المعلومة وعرفت افهمكم الموديل. ولو في اي حاجة اسألوني في الكومنتات وانا هرد عليكم ان شاء الله، وهقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.